نجي هنايا القطر ديال الجنواز فيه 20 سنتيم، غنجي السيرو، عندي لا كريم بوغ بلا باز ديال لا كريم اونغليز، نجي هنا باش غادي نعمر اللوز والشكلاط ولي بيبيت ديال الشوكولا ريش. انا بالنسبه للجلوز كما كتشوفوا راه انا مزيره المول باش ندخل مزيره باش تكون مجموعه. غيبان لكم عندي جوج لوان في الجلواز، عندي جلواز باللاغون ديال الكاسيس وجلواز بالفاني. بالنسبه للجلواز اللي خرجت لي 7 ديال الطبقات حيدت انا 3، درت 4 ديال في الغوز وجوج د الفاني. غادي نبدا كنعمر، كندير السيرو، كندير الكريم بوغ. لا كريم بوغ فيها بالنسبه للنسمه ديالها درت لها واحد لاصوص كراميل ديال العبار، راه الصراحه لوغو ديالها زوين بزاف. صافي كنبدا نعمر، كندير مره اللوز ومره الشكلاط. هاد لي بيبيت ديال الشوكولا ماشي لي عاجين، الا مشيتو عند السيد اللي غتقداو من عنده قولوا ليه لي بيبيت شوكولا غيش، كيكون فيهم نسبه ديال البوغ كاكاو عاليه، كيكونوا لذاذ. صافي كندير طبقه غوز طبقه فاني باش نغير الالوان ونغير النكهات، وكنعمر. راكم كتعرفوا دابا الطريقه ديال التعمر فايت لينا وجدنا مع بعضياتنا. بالنسبه للكريم بوغ والجنواز غتلقاو كلشي ان شاء الله غنخليكم في الاخر الفيديوهات ديالهم الا بغيتو تدخلوا تشوفوهم. انا بغيت ندير طريقه جديده ديال التغليف وقلت علاش ما نشاركهاش معكم. صافي كنبدا نخالف، مره كندير اللوز مع الشوكولا غيش، مره كندير اللوز مع هاد الطابليت ديال الشوكولا، نتوما ديروا اللي بغيتو. كنبدا نخالف اللون ديال الجنواز. انا راه جات تبارك الله هاد الحبوه عاليه. كنبقى كنعمر حتى نكمل. بالنسبه للطبقه الاخرى غادي تشوفوها، راه هي اللي كتكون لتحت ديال الجنواز. فاش تنطيبوها هي لتحت ديال الجنواز كنخليوها هي اللي تكون الفوق باش تكون هي مستويه مزيان. كنسقيوها من الداخل وكنديروها. نخليكم دابا تشوفوا الطريقه، راه موضحه مزيان في الفيديو. نتوما كما قلت لكم هذيك الطبقه التحتانيه هي اللي غتولي الفوق باش تجينا مستويه. غنسقيها هي من الداخل، عاد نقلبها ونسد بها من الفوق. الا كنتو بغيتو نبدا نشارك معكم هذا النوع ديال الطلبيات ديالي قولوا لي نبدا نشاركو معكم ان شاء الله. ندير واحد شويه ديال لا كريم بوغ باش نلصق بها من الفوق. صافي ونسد، غنغلفها ونخليها واحد الساعه في المجمد، ولا تخليوها في الثلاجه الوقت اللي ترتاح على خاطرها. انا خليتها واحد الساعه في الكونجيلاتور وجبدتها صافي وخدمت بها. كنقادها من الجناب، كنغطيها بفيلم اليمونطور وندخلها للمجمد حتى تدوز ساعه ونرجعو ان شاء الله.
هي بعد ما خرجت من المجمد راه دابا شدات راسها. غنحيد الفيلم اليمونتير وغادي نبدا نغلفها ان شاء الله بالكاناش. غادي نحيد الساخن كما كتشوفوا راه هزيتو تندفع من التحت، صافي غير كنحطو كتطلع بلي هاد الساخن الصراحه اللي كيتحل ويتسد كيعاون بزاف، ما كيعذبش في الخدمه. هانتوما هذا هو الشكل ديالها باش تنديرها في داك الساخن كتجي مجموعه. هاد البورد كيك بحالو بحال اللي لتحت نفس القياس، بحال دابا الجنواز فيها 20 سنتيم، راه هو هاد البورد كيك فيه 21 سنتيم باش كيكون سنتيم خارج من الجنب، هذاك هو اللي كنعمرو بالكاناش. كتشوف كيف كتشوفوا دابا راه كنقادها باش تجي في الوسط، وهذاك البورد كيك اللي الفوق يجي بحال مع اللي لتحت مقادين. غادي نبدا كنصايب مزيان حتى نشوف بلي بحال الفوق بحال التحت. من بعد عاد غنعمر، هذا هو الوجه ديالها. غادي ندير الكاناج باش نخدمها مقلوبه، ندير الكاناج وندير فوق البورد كيك عاد نقلب ونبدا نخدم. هانتوما غادي تشوفوا الطريقه راه فايت لينا خدمنا بها في كاطو اخر. غنخلي لكم الطريقه بالتفصيل في فيديو اخر، وانا غنخدم معكم غير باش ما نطولش الفيديو، اصلا راه جا طويل بزاف. بقيت كنقص، ولكن الا زدت نقص غادي نمشيو بزاف تاع المراحل اللي مهمين باش تعرفوه. صافي دابا غادي ندير وغادي نقلبها، صافي عاد نكمل لها الخدمه، نكمل لها التعمير. اما كما كتشوفوا راه درت لها واحد لاكوش رقيقه ودخلتها بردات. دابا استهد ما هاد الكاناش نورمالمون كتبقى تخدم به بلا ما كتحتاج للثلاجه، ولكن دابا استهد ما عاونيش. المهم صافي غنبدا كنعمر، غادي نعمر كاع الفراغ اللي بين هذاك البورد كيك اللي فوق والتحت، يعني غادي يولي كلشي مستوي في الاخر. كنبقى كنعمر ونليسي وانا كندور هو راه كينشف. صافي كنبقى غادي خدامه هكا، وكل مره نتاكد واش هذاك الفوق والتحت مقادين. هانتوما كما كتشوفوا كنبدا نتاكد واش مقادين. كما كتشوفوا دابا راه صافي ليستيتها كامله من الجناب، كلها كتولي مقاده. هاد المرحله هي اللي كتبغي شويه الوقت باش كنليستيوها، كنبقاو نعمروا الفراغات ونليستيو حتى نكملوا. هذا راه الوجه ديالها. غادي ندير واحد السكين وغادي نحيد هاد السيبور باش غادي نشوفوا واش باقي شي فراغات في الداخل، غادي نعمروهم وصافي كتولي واجده. باللي هاد الطريقه اللي كنديرو كتسهل علينا بزاف الخدمه، كنكونوا حنا خدمنا الجناب وفي نفس الوقت خدمنا حتى لتحت. الوجه ديالها كيعطينا زاويه قائمه دغيا. هانتوما كما كتشوفوا كاين فراغات قلال اللي باقيين ما عمروش، غادي نعمرهم غير شويه وهي راه كتكون ليس صافي شتو كتبان لكم كتكون كتبري. غنعمر دوك الفراغات وغادي نبدا نحيد الزوائد هذيك الكاطوا، وكما غادي تشوفوا غادي نجر من الخارج للداخل باش نحافظ على داك الجناب اللي صايبت، ما نعاودش نخسرهم. انت نجبد للداخل وكنحيد داك الشكلاط اللي زايد وكنعاود نخدم، كنجر من الخارج للداخل. صافي كنبقى هكا راه دغيا فرنش عين هادي كتفل من حيت صافي حنا غنكونوا ديجا خدمناها منين درنا فيها الكاناش وقلبنا، صافي ديك الساعات كنكون الخدمه الكبيره كملنا ليها.
صافي دابا راه كمل ليسيتها، راه شوفوا ما كيبقاش كيلصق هذاك الكناج، راه كيجي شاد في راسو. عندي لاباطا سكر دلكتها مزيان، الزبده باش غادي ندهن والنشا باش غنورق. صافي وغادي نبداو الخدمه. هذا البورد كيك اللي كان في الفوق غلفتو بالفيلم اليمونتاغ باش ملي نسرح شويه ديال لاباطا سكر غادي نقطع على القياس ديالو. هانتوما غادي تشوفوا الطريقه راه موضحه. كناخذ واحد القياس وكنغلفها عاوتاني بالفيلم اليمونتاغ حيت هي كتنشف. خصنا نحاولوا تكون يجينا خفيفه شويه باللي الصهد راه كتكرفس شويه. هذا هو السمك اللي اللي سرحت به. غادي ندير البورد كيك ونقطع. غادي نقطع وغنجيو نثبتو فوقها. نتوما غادي تشوفوا الطريقه. كندهن شويه ديال الزبده باش حتى الا وقع شي خطا نحيد الباطا سكر وما توسخ ما حتى حاجه تبقى مزيانه. غادي نحط الباطا سكر وغادي نحاول ندوز على ديك الملاسه مزيان باش تثبت على الكيك. وغادي نحيد دوك الجوانب بشي سكين يكون رقيق. انا راه درت الكيته. عاد غادي ندوز باش نسرح باندا طويله باش نديروها باش غادي نزيدو الجناب الاخرين. كنحاول نسرح هاد الباندا تكون طويله اللي يقدني على الدور ديال الكيك كامل، وحتى في السمك في العرض حتى هو يكون قد. غادي نعبر بهاد الفيلم ليمون. غادي نعبر دابا ناخذ هذاك الفيلم ليمونطا غادي نعبر بالعرض ديال الكيك وغادي نعبر في الباطا سكر واش قد. انا لقيت ناقص شويه غادي نزيد نطولها. كنشوف القياس الطول والعرض صافي كنخدم. هانتوما غادي تشوفوا الطريقه كلها واضحه. هنايا راه صافي شفت العبار، درت واحد المسطره وقطعت بها لتحت جا مستوي بقاد، وحتى الجنب اللي غادي يكون في التحت
وغادي نلف على الدلاك. من الاحسن تشوفوا الا عندكم شي دلاك صغير، انا هذا كان كبير عجبني حيدته في الاخر وكملت غير بيديا وباقيش خدمته. نتوما غادي تشوفوا. وكنبقى مساعده معها كنثبت كنليسيها ونثبت. هانتوما كي شفتوا دورتها عليها كامله. مشى ليا المقطع فاش قطعت بشكل عشوائي ودهنت ودرت ببانسو الملمع ذهبي، درت معاه قطيره ديال روحة اللوز، ولا الا ما عندكمش ديروا ديال زيت المائده قطيره غير القياس اللي يخلط صافي. وكندوزو على دوك الحريفات وكندوزو حتى الملاقيه. حنا بغينا هنا تجي باينه، داكشي علاش ما ليستيتهاش مزيان. كنبدا كنشوف هاد لي موتيف كل حاجه فين بغيت نحطها. هاد الكيك ديال الطيم ديال الذكرى ديال الزواج، داكشي علاش درت فيه هاد لي موتيف والورد. غنثبت هاد الموتيف الفوق. وهاد البنيه غادي ندير لها شويه ديال لاباطا سكر مع الماء وغادي نثبتها بها صافي. وغادي الورد غادي كنشوف انا كيفاش غنحطوه. من بعد غادي نقطع نحيد ليه دوك الوراق وغادي نغلفوه بفيلم اليمونطير وغنغرسو في الحلوه كيف ما غادي تشوفوا في الاخر. هذا هو الشكل النهائي ديالهم من بعد ما تبت لي موتيف والورد. درت ليه فيلم اليمونطير وغرستو في الكي. درت ليه شويه ديال البريون في الجناب. وهتجي ديك البنيه اللي تبتنا حتى هي راه تجي لاصقه ما غاديش تحيد. بالنسبه للقياسات غتلقاوها كلها مكتوبه. غنحط لكم الصفحه ديال الفيسبوك في التحت، ولا غادي نخلي لكم السميه ديال القناه. الى عجبكم الفيديو بارطاجوه مع العائله ديالكم والاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده. وما تنساوش تشتركوا معنا في القناه وتدعمونا بزر الاعجاب. وتنشكركم مره اخرى.